السلام عليكم شباب، رجعت لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة من PUBG Mobile. طبعا اليوم يا شباب راح اجيب اغرب اربع حسابات تشوفهن بحياتك بلعبة ببجي اعلى مستوى، aim اعلى مستوى. تحياتنا له اذا هو YouTuber او شي من هذا. يوتو هذا aim 89 مستوى، يوتو هذا 89 مستوى، 89. الحساب الثاني والحساب الثاني هذا يا شباب اغرب ID تشوفه، 5555، كله 5. حتى هذا ال ID اللي يريد يشوف هذا الحساب 71 K. طبعا شوفوا يا شباب، هم يكتبون هذا ال ID ويدزون لهم من شعبية ومستوى 3. شوفت ما أوروبا كم game لاعب الأخ من هذا الموسم بادي، من هذا الموسم ولا game لاعب أغرب ID تشوفه. بولتي ranking السوالف هاي وينه؟ أغرب حساب تشوفه. طبعا يا شباب هذا عنده اللقب مال شريك بوبجي، وشوف السكنات مالته، هاي مال ال season الثالث، انت وياي هاي مال ال season الثالث. what the fuck. بس هو فور جوكر max ومستوى 1، ولا game لاعب مدري شنو، واحد اصلا ما مشي يا شباب. من ال season 14 بادي موظف عند شركة بوبجي. ثاني حساب مستوى 1، شو اسمه، انا ما ادري شو اسمه نسيت والله، max، مستوى 1، من اللقب مال شريك بوبجي، موظف عند شركة بوبجي. طبعا يا شباب اللي هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، تنسون ال like والاشتراك بالقناة وفعل الجرس عشان يوصلكم اشعار اول ما اسوي لكم فيديو. وطبعا يا شباب اللي يريد يشوف الايديات مالتهم خليه يشوفهم بالفيديو ويتأكد. مع السلامة.